السلام عليكم يا اغلى مشتركات على قلبي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وصحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضانكم. اليوم حبيت نشارك معاكم شريبه تاع المرمز. الله الله يا البنات، جات حلوة عسل وجات بنينه بزاف. في القدرة تاع الطين درت شوية زيت شوية سمن، انا نحب الشربه نديرها سمن. درت les morceaux تاع الغنمي bien sûr تاع اللحم، درت لهم les morceaux هكا صغار، قليت هذاك اللحم مليح ومن بعد درت له حبيبه بصل وخليته يتقلى مليح، ومن بعد تبلت درت الملح وفلفل الكحل، العكري حلو شوية عكري حار، زنجبير ودرت توابل تاع الشوربة، ودرت وحده جامبو تاع خروف، ودرت الخضرة حبه بطاطا حبه قرعه حوالي 3 حبات زروديه وحبه طوماطيش، ودرت حشاوش قزبر والنعناع. الله الله تجي معطره هذه الشوربة. ودرت حوالي مغرفه تاع كاس تاع حميصه عفوا، وخليتهم يتقلاو مليح. كي تقلاو كامل مليح زدت لهم الماء، مرقت ودرت ال paquet تاع حشاوش، درت معاه القزبر والنعناع وخليتهم يطيبوا على نار هادية. تخلوها دائما على نار هادية الشوربة طيب. بعد ما طابت لي هذيك الخضرة تاعي نحيتها ورحيتها يا البنات. دوك تشوفوني فاش نرحيها في الرحيوه تاع اليد، ومن بعد زدت لها مغرفه طوماطيش تاع les boîtes طوماطيش conserve، خاطر ما كانتش عندي، هذا وين كانوا هذا وين جابوها لي، على هذيك اللي درتها هي التالي. لو كانت عندي نديرها مع الاول تتقلى معاهم. ومن بعد لهنا نرحي في الخضرة تاعي. الله الله شوفوا البنات هنا نرحيها، نحب نرحيها بهذه تاع moulinette تاع اليد، ما نحبش نرحيها بال bras mixeur ولا في الروبو. هنا تجيني الخضرة تاعي تجيني هكا واحد الخاثره تجيني هايلة. لانني نوريكم في المرمز. لهنا بعد ما عبرت المرمز درت لنا حوالي فنجان ونص تاع مرمز، نغسلها très très bien هذيك المرمز. ومن بعد كي نرمي الخضرة تاعي ونزيد نمرق شوية الشوربة تاعي نرمي المرمز. لهنا هذيك الخضرة بعد كامل ما رحيتها كامل، عاود رجعتها في الشوربة تاعي ومرقت. bien sûr البنات ما تنساوش تمرقوا بالماء سخون، خاطر القدرة هذه لازم لها الماء سخون. مرقت كامل، كي غلات لي جبت المرمز تاعي ورميته في الشريبه تاعي. يا البنات هذيك الشوربة جات حلوة حلوة سكر، جات بنينه بنينه بزاف. شوربة تاع المرمز تجي بزاف بنينه. حنا في رمضان نبدلو من ذاك شوربة تاع مرمز، من ذاك حريره، من ذاك فريك، من ذاك شوربة تاع vermicelle، كل خضرة واش نديرو. ولا هنايا بعد ما طابت لي ديك الشريبه تاعي كامل، شوفوا البنات دات ذاك الوجه. الله الله شوفوا كي الشوربة كي تبان كي دير هذاك الوجه هكاك، عرفوها بلي تجي بنينه بزاف. لهنا خلطتها هكا وحبيت نوري لكم القوام تاعها كيفاش جاتني. ما جاتني ثقيلة بزاف ما جاتني خفيفة، انا نحب الشوربة في النص، ماشي ثقيلة بزاف حتى ما تترفد، ماشي خفيفة خفيفة، ما نحبها هكا moyen. ومن بعد نديرها رشه قزبر من الفوق، شوية قزبر شوية نعناع. انا دائما نخلط القزبر مع النعناع، سيو الشوربة بالنعناع تجيكم بزاف بنينه. غطيت الشريبه تاعي، شوفوا لهنا عاود حليتها لكم ووريتها لكم بهذاك الوجه. الله الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله. خاطر هذا الفيديو باقي لا يوصلكم على الصباح. نقول لكم شهيتكم في الجنة، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. ولهنا قدمتها بالبوراك تاع الفرماج وكريمه الجبن والدجاج. اني حطيت لكم الوصفة مانيش. وفي الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.